السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم على خير؟ نتمنى من الله يلقاكم هاد la vidéo باتم الصحة والعافية يا ربي. فيديو جديد ونهار جديد. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم هاد العشر الاواخر بالصحة والسلامة يا ربي. كي دايرين البنات؟ توحشتكم والله الا توحشتكم، غبرت عليكم مده هذه ما حطيت لكم والو. اليوم ان شاء الله نشارك معكم الروتين ديالي ديال هذا النهار، شنو درت فيه. اول حاجة غادي نبداها البنات، غادي ندير la machine الدور. كتعرفوا الحاجة اللي كتكون تابعكم خاصكم ضروري تحيدوها وتهناو. انا غادي ندير الماكينة الدور. كتعرفوا مع الصيف وهذا كتبغيو ضروري تخملوا الدار وتصبنوا كتلونطات وهذا. ايوا قلت اليوم ان شاء الله ما كاين غير الشقة والروينه. صافي رجليت درت الحويجات درت ليمطات في la machine و صافي. انا كنوريكم هذا المعطر البنات. عرفتوا واحد الريحة فيه ما نعاودش لكم عليها. كنت déjà خديته من مجمع الحباب اللي كاين في ازمور، ومن بعد وليت كنلقاه في بيم كيجيبوه من 3 ل 3. الصراحة غزال الريحة ديالو ما نعاودش لكم عليها، راه فين تبان داوني. راه داير واقيلا 40 درهم اللي كيدير. المهم ما عقلتش حيت كناخذ نتقدى ما كنعقلش على الاثمنه كاملة. بالنسبة لهنايا دس البنات اللي قلت لكم اللي ضروري خصني نحيدها كنحيدها. الربيع غسلته déjà وقطرته نشفتو. هذا غير القزبور البنات درتو مع الثومه صافي، ما درتش معاه المعدنوس حيت هذا كنحتاج، حيت انا المعدنوس ما كنخدموش في اي حاجة، فيه واحد البنه حتى هو كتكون شوية مجهده. كاين هكا شي حويجات اللي ما كنديرش فيهم معدنوس، وكاينين حوايج اللي كندير فيهم معدنوس. يعني هذا غنديرو غير بالثومه. كنبغي هكا les pâtes spaghetti كنديرو هكا في la sauce tomate. يعني القزبور كيتواتى مع بزاف ديال الحوايج مقارنة مع المعدنوس. صافي انا غادي نطحنوهم مزيان حتى يطحنوا. بالنسبة لنا صورت لكم البنات، كيسولوني البنات بزاف، كيسولوني على ال hachoir اللي عندي. البنات انا عندي la Macom، يعني الا بغيتو تاخذوا ال garantie عامين وبغيتو تاخذوا شي حاجة اللي بالضمانه وهذا، خذوا la Macom احسن ماركة الصراحة في ال hachoir. صافي الحبيبات ديالي، هنايا جديت قرعه ديال الدجاج درت فيها الزيت، وكنعاود ندير الطبقة ديال القزبور ونعاود ندير الزيت باش كيتلبس ليا كامل القزبور. القزبور كامل كيتلبس ليا بداك الزيت صافي. وانا كنحتفظ بها البنات في ال congélateur، بحكم راه كديروا بزاف ديال القزبور راكم ماشي غادي تستعملوه كامل. هذا راه ينفعكم في العيد ولا بغيتو هكا الطويجنات وبزاف د الحوايج. صافي انا كنديرو في ال congélateur كيبقى عندي مده اطول وما كيتجمد ما والو البنات. راه une fois كتجبدوه مع كيكون فيه الزيت كتجبدوه دغيا كيخدم مع، يعني كيتهز معكم بالمعلقه. الا بغيتو ديروه غير في الثلاجة لتحت كديروه، لكم الاختيار. صافي البنات انا غادي نسالي نغسل هاد الروينه اللي عندي في الكوزينة ونمشي لدارنا. دارنا صايمين. غنمشيو كما قلت لكم. كنا صايمين هنا في هذا الفيديو البنات. هذا راه غير شاركت لكم مع داك الروتين اللي درت داك اللي صورت في الاول. هذا راه شنو نقول لكم، راه يلاه كتاب نحطو لكم هذا الفيديو. هذا راه يعني ماشي مع هذاك اللي درت فاش درت la machine الدور وداك القزبور، غير شاركته معاه. كان عندي وبغيت نشارك معكم الطريقة ديال المشلتيت والطريقة ديال الكبده. طريقه الكبده اللي كنديرو ديال بولفاف، هذا راني درناه تقريبا غير مؤخرا، ولكني ماشي يعني في هذا النهار اللي صورت فيه هذا الفيديو هذا ديال داك الروتين اللي درت معكم الصباح. هنايا البنات غنوريكم الطريقة ديال المشلتيت ديال الاخت ديالي. شنو نقول لكم البنات، راه شي حاجة اللي top ديال ال top، زعما تاكلوا بتغمض العينين. بالنسبة لحبيباتي العجينة شنو دارت فيها، دارت واحد راس معلقه ديال الملحة ولا معلقه صغيرة ديال الملحة، ودارت تقريبا جوج زلايف كبارين ديال ال force ونص زلافه ديال القمح الفينو، ودارت واحد شوية واحد قبيصه ديال الخميره ديال العجينة، وواحد المعلقة ديال الزيت، ومعلقة ديال الخل. صافي وعجنات العجينة البنات. راكم كتشوفوا العجينة كيفاش مطوعاها وكيفاش كتمشي لها على يديها. صافي ودلكاتها كما قلت لكم مزيان، ولا بغيتو تدلكوها ديروها في بلاستيك. انايا ما كنحملش ديك العجينة ديال البلاستيك البنات، ما نكذبش عليكم. كتعجبني العجينة ها كتجيني، يعني عرفتي ديك ديال البلاستيك راه بعض المرات راه كتجيكم في الاخر كتجي كتجبد كتقصاح، كتولي بحال داك المسمن ديال الزنقة، كتعرفوه ملي كتشريه وكيصبح عندكم ولا غير كيبرد كيولي كيتجبد كيولي قاصح. هذيك هي الطريقة ديال البلاستيك. بالنسبة لهذه اللي كدلكوها راه كتجي هشيشه وكتذوب في الفم. صافي البنات، العجينة راه معجناها خليناها ترتاح، راني ما صورتهاش وغادي نصورها معكم ان شاء الله في شي فيديو، حيت الاخت ديالي عيات كتسناني وانا تعطلت عليها، ومع كنا موجدينهم الفطور نفطروا بهم، داكشي علاش ما صورتهمش، هي زعما زربات دغيا باش تصاوبهم. خطره اخرى ان شاء الله غادي نصورهم لكم وتشوفوهم كيفاش دايرين، كيفاش دايرة العجينة. شوفوا العجينة البنات كيفاش كتجي، عرفتوا ما حدكم نتوما كتطلقوا هي كتبومبا معكم. بالنسبة باش كتطلقوا باش كتورقوا هذا، كناخذوا واحد الزلافه كنديروا فيها الزبدة اللي كنكونوا déjà ذوبناها. انا دارت زبدة بلديه البنات كانت عندنا، ودارت زبدة بلديه مذوباها مع شوية ديال الزيت. زلافه اخرى دارت فيها القمح الفينو spécial مع sachet ديال الخميره ديال الكاطو مع 2 معالق ديال المايزينا. صافي خلطات هذاك الشيء بوحدو. الزلافه ديال الزيت كتورق بها، كتطلق بها، والزبده كتورق بها هي وداك القماح مع المايزينا ومع خميره ديال الكاطو. شوفوا الطريقة البنات اللي كدير كيجي الصراحة هذا شنو نقول لكم، المشلتيت ديال اختي ماشي هذاك المشلتيت ديال مصر. يعني المشلتيت ديال مصر راه كتبقاي تشدي وحده وكتبقاي ديري العجينة وكتبقاي تجمعي ورقة على اختها. المهم دابا نوريكم الطريقة ديال المشلتيت اللي كدير الاخت ديالي، حتى هو كيجي ال top ديال ال top الصراحة، حادقه ما شاء الله عليها، كتخرج من يديها الذهب، الله يسر لها امورها يا ربي. صافي هنايا غادي تكرصو، كتخليه يرتاح البنات، كتغطيه بالبلاستيك غذائي وكتخليه يرتاح. صافي وكت هذا على ما نقربو هكا نفطرو باش كناكلو سخانين كيجيو حسن. صافي اللي تلقوا راه كرصاتهم، اللي مازال ما تلقوش كتخليهم حتى كيقربوا حتى كيطلقوا، يعني باش كياخذوا الطوع وكيجيو مدورين هما هادوك. صافي هنايا ان شاء الله غنبداو نشويو الكبده ديالنا. تشهينا البنات البولفاف الصراحة، تشهينا ما نعاودش لكم. قلت لكم هنا راه قبل من هاد العشر الاواخر ديال رمضان راه قبل. صافي هنايا الكبده شوفوا تبارك الله قدها قداش ما شاء الله. شنو نقول لكم البنات، الاجواء ديال العيد لا بغيتي ديريهم راه خاصك غير شوية ديال الحركات هكا هكا وشوية الفلوس تخرجيهم ويجيك الاجواء ديال العيد. وهذا الله يحسن العون كل واحد. وحنا راه ماشي دائما كنديروا هادشي، راه غير مرة فاش كتجي الوقت وهذا وكنديروا هكا. صافي البنات انايا الشحمه درناها علقناها تنشف داكشي الاجواء ديال العيد الكبير. خدينا الدواره كاملة بالمصارن ديالها، بالبلاساس، بالكبده، بالقلب، يعني بالرياب، كلشي بالتقليه، بكلشي داكشي ديالها خديناه. دابا ان شاء الله نشارك معكم التقليه الا بغى الله غنشاركها معكم. ايوا صافي هنا البنات الكبده بعد ما شويناها الشويه الاولى كندوز هنا للشحمه، كنحيد عليها هي الاولى. انا درتهم هنا غير رقيقين على حساب الدار، ما كيبغيوش الشحمه بزاف، كيقول لك ديريها لنا غير رقيقه ديك الشحمه، ما تجيش غليظة بزاف في الكبده، يعني الكبده تجي غالبه على الشحمه. صافي هنا كنقطعوها هكا باش كتدخل ليها الملحة وكيدخل فيها الطياب، وكنديروا لها غير المليحه وشوية الكمون، غير شوية هكا باش كتجي من السما من الداخل وكتجي بنينه. الطريقة المعتمدة ديال المغاربة كاملين كيديروا غير الكمون والملحه، يعني عاد ولاو الناس بزاف كيديروا ديك القامة وكيديروا البصله وكيديروا فيها القزبر والمعدنوس. شوفوا البنات هذوك الفطيره ديال اختي، دوك المسمن داك ما عرفتش باش شنو نقول لكم عليهم، راهم كيجيو ما نعاودش لكم عليهم البنات. وداك التوراق كيجي ما نعاودش لكم، وكيجيو منفوخين. شوفوا البنات كيفاش كيجيو. صافي هنايا غتخليهم يزيدوا يكملوا الطياب ديالهم. هنا غادي ندوزو للكبده اللي déjà كما قلت لكم شويناها، صافي دخلها الطياب صافي، والكمون والملحه هو الاساس عندنا. صافي كنبداو نقطعوا الكبده شرائح، راكم كتعرفوا. صافي الطريفات كيجيو مربعين صافي، ونبداو نعمروهم بالشحيمه. ها نتوما شوفوا كيفاش كيجيو هذا المسمن ديالنا كيفاش كيجي، ما نقول لكمش عليها البنات، راه كيجي غزال شهوة منه والله ما نكذب عليكم. هذا راه غير هذا بوحدو يكفي في الفطور، في ال goûter، ديو معكم هكا شي خرجه ولا. كيجي زوين شهوة منه البنات. هنا البنات يد هنا ويد هنا، يعني حيت مع اختي كتقول لي اجي تصوري، اجي شوفي كيفاش جا هادي. كنوريكم الكبده كنصاوب فيها، كنوريكم هذاك المسمن، يعني يد هنا ويد هنا. داكشي علاش كندخل ونخرج في الفيديو، ما علينا. صافي هنايا بدينا كنشويو البنات. الصراحة جا واحد بولفاف لي غزال شهوة منه. رافقنا مع شوية ديال البصله صافي وشوية ديال المعدنوس وهذا. صراحة البنات الاجواء ديال العائلة راه ما كاين محسن منها، والهلا يحرم شي واحد من عائلته. وسمحوا لي البنات على هذا الروينه، هكا كيكون الشوا كتكون فيه الروينه، ما كيكون فيه لا بروتوكول لا والو، داكشي الشعبي من المجمر كناكلو. ما كاينش حنا تتبرد لك، تيبرد لك البولفاف وتبرد الشحمه عاد تحطي، كنحطو داكشي هو هذاك داكشي سخون. المهم هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى يعجبكم ويرقكم. نقول لكم عيدكم مبارك سعيد، ومع فيديو اخر، والسلام عليكم.